شاركتوا مع الاطفال هادو من دول مختلفه في المغرب وداكشي، انتم اطفال ديال الرقاده، قدم لي السميه ديالك. عمل اخزي. عمل اخزي. نعم انت يا نور هدى الحراقي. ميدات مني. فاطمه سيف. مريم سلاس. قل لي كيفاش جاكم المخيم؟ كيفاش هاد البنات هادو كيفاش عشتوا معاهم في المخيم؟ شنو عجبكم؟ شنو هاد المخيم؟ المخيم انا عجبني الصراحه، والبنات تا هما عجبوني ومحترمين، محترمينا حتى حنا محترمينهم كلشي. شنو استفدتي من المخيم؟ كلشي. شنو عملتوا في المخيم؟ شنو عملتوا؟ مشينا تعرفنا على هذاك الشيء اللي ما كناش عارفين، و وبزاف ديال الحاجات تعرفنا. يعني درتوا زيارات للمآتي والمدن ومشيتوا لأماكن أخرى. اه. ونسينا كيف جاكم المخيم؟ زوين، والأطفال كيعملوا لنا بحال بعضياتهم، واستفدت بزاف د الحاجات. مشيت لبلايص ما عمري ما مشيت ليهم، وكنشطوا هنا بزاف كنفرح. دابا نسينا هادشي، الثقافة اللي تلقيتيها من عندهم وداكشي غتنقلها للأطفال ديال الآخرين ديال الرقادة. اه. انت كتعرف عندك بعض المواهب، كتغني، يعني كتعمل التمثيل، حسب حيت مدرسة الرقادة معروفة بالأنشطة مزيان وداكشي، اش كتعمل انت؟ كنعملوا أنشطة. كتعمل الرسم، كترسم مزيان؟ لا ماشي الرسم. اش كتعمل؟ الأغاني. نعم مزيان. أنا عجبني المخيم بزاف، والأطفال ديالو ظريفين، كيعملوا لنا بحال خوتهم، حتى حنايا كنعملوهم بحال خوتنا، والأطفال ظريفين. عجبك المخيم بزاف؟ عجبني. شنو استفدتي منه؟ استفدت منه كلشي. سلام، تفضلي. عجبني المخيم بزاف، عجبني الأطفال والتلاميذ، كانوا ظريفين معانا، واستفدت من كل هذه الأنشطة. استفدت شي حاجه. شي حوايج. انتو في المجموعه ديال الاستاذ عبد الرزاق قشالي؟ اه. كتغنيو شي اغنيه حافظينها مجموعين مع بعضياتكم؟ نعم. قربوا هنايا على غنيو شي الموقع ديالنا، شي انشوده او اغنيه جماعيه مع بعضياتكم. تفضلوا يلا. لا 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 شنو عجبك في المخيم؟ بزاف ديال الحوايج ما كناش كنعرفوهم، ولكن ملي جينا هذا المخيم استفدنا منه، وهاد الاطفال هادو مدريفين بزاف، وكيعملوا لنا بحال اللي خوتهم، وكثر من خوتهم، ودريفين، وهاد وتعرفنا على بلا، مشينا لطنجة بحال الأصيلة، تعرفنا شي بلايص ما كناش كنعرفوهم. انت شنو سميتك؟ جنات. إذا قدم شي تحية للأطفال ديال الرقادة والأطفال اللي معاك في المخيم، يعني سلم عليهم، سلم على قدم تحية. نعم سلم عليهم، قول يعني قول لهم شي كلمة. شكرا بزاف، وانتم أصدقاء عزازين عليا بزاف.